Bon, السلام عليكم l'équipe, nouvelle vidéo. على بالي nouvelle vidéo. Bon, parmi les conseils اللي كان يقولهم لي بويا اللي كنت صغير هكا، كان بزاف les conseils كان يقولهم لي بويا، mais وحده شغل bizarre كان يقولها لي بزاف، اللي هي تعلم الفرنسي، la langue française. كان يقول لي تسحقها. quand j'étais jeune هكا، كنت صغير، شفا على روحي زعما كنت حاسب بلي غادي نسحقها في زعما كي نكبر، ولا كنسحقها في الخدمة تاعي، ولا بالك نروح فرنسا ان شاء الله، ولا زعما ما كنتش داير زعما باللي غادي نكومينيكي بيها برا، ولا زعما على باليش انايا نسحقها في الحياة اليومية تاعي. c'est كيفاه نحكي لكم هذه الحكايه. En deuxième année، بعقل premier trimestre تاعي ديت معدل bizarre، يعني شغل jamais ديته. انا كنت doué في القراية في ال lycée، كنت ما شاء الله نقرا. يا la moyenne شو ديت؟ 8. ديت 8. رحت وريت bulletin لبويا، قلت له باللي دي بابا دي 8، 8 معدل وكاع. Automatiquement بوك غادي يشكل عليك، ماشي يضربك، يشكل عليك. زعما هذيك الشكل هذيك اللي يشكل عليك، ما يضربك خيرك، فاهم؟ ايا انا قال بويا كتشكلها عليا وكاع. اي انا قال لي واحد الكلمه، قال لي، قلت له بابا، قلت له الله غالب درت لي عليا وكاع. قال لي je cherche pas midi minuit à 14 heures. انا ما عرفتش نقول لها، فاهم؟ قاعد تشوف فيه شغل جاتني كلمة bizarre، je cherche pas midi minuit à 14، شغل ما فهمتهاش، فاهم؟ ما فهمتش هذيك الكلمة اللي قالها لي en français. حتى المهم ما فهمتهاش. رحت groupe تاع classe، على الاقل كنت نهضر مع واحد صاحبي، كان يهضر يهضر يهضر، قلت له je cherche pas midi minuit à 14، قلتها له هكا شغل بلا ما نفهم والو زعما. ولا نعقل كان عندي صاحبي، ماشي نعقل، زعما مازال صاحبي، الله يذكره على خير، عماد. هذا عماد كان تلمساني، فاهم؟ يعرفني بلي حمار تاع français. اللي ديك الكلمة من جبتها؟ قلت له ابويا قالها لي. يا باك شا معناتها ولا لا؟ قلت له لا، ما باليش معناتها. حتى لدروك والله ما على بالي شا معناتها، راك فاهم؟ قال لي انا تاني بويا، تاني بويا يقول لي je vais être dur avec toi. شو البوي يشكل عليك بالفرنسي، فاهم؟ المهم قلت لكم هذه الحكاية juste باش نبين لكم باللي français ولات obligatoire هنايا في l'Algérie. كون ما تفهمش français ما تكومونيكيش مع بوك. Surtout زعما la génération تاع بواتنا، زعما اللي كبار، اللي زايدين في 64 67، زعما مور الاستقلال، وين كانت زعما فرنسا حاضره بقوه، فاهم؟ ماشي نهضر على les nouvelles papas ولا la nouvelle génération ولا اللي تزيد، ولا ماني نهضر زعما بكري. تسحقها شو حتى باش تكومونيكي مع بوك تسحقها، راك فاهم؟ ماشي زعما تسحقها في خدمتك ولا في قرايتك، ولا زعما تسحقها حتى باش تكومونيكي مع بوك. بويا كون ما زعما هكا ما نسلك شوية français، والله ما نفهمه، فاهم؟ ما نفهمهاش، impossible، ما قدش كومونيكي معاه في الدار. والله حتى زعما كي نتعشو هكا، ما يقولكش روح نتعشو، يقولك à table. وهادي زعما français حتى برا ولات معيار للثقافة هنا في l'Algérie. Quand tu parles en français, automatiquement tu es doué, tu es معليش مثقف، عندك تعرف تقرا. ما بغا تكون حمار، زعما تهدر français زعما صاير راك تسلكها، فاهم؟ زعما واش راك نابغه ولا. تانيك français هي من مخلفات الاستعمار. على كل حال واستعمرونا الانجليز، نهضروا l'anglais. Et j'aime bien زعما l'anglais على ال français، زعما ماشي زعما كي راني نهضر شوية français زعما ما فضلهاش انايا. زعما راني ندمان من بويا نقل لي هاد اللغه، نقلها لي ليا، فاهم؟ هادي هي. Même زعما entre famille، زعما في la famille تاعي يهضروا français، زعما تلاقى بيهم في العيد les cousines تاعك ولا les cousins ولا زعما يعرفوا يهضروا français، الله يذكرهم على خير راهم يشوفوا فينا، يعرفوا يهضروا français. ما نعرفش نهضر français، تشوف فيهم والله العظيم. زعما كون قلت لك français tellement ولات une obligation، ولا تسحقها في la vie quotidienne تاعك، زعما ولا تسحقها في الحياة اليومية تاعك، راك فاهم؟ كون ما français متبقاش communiquer، وهادي c'est bizarre. Même في الخدمة كي يديروا les entretiens ولا les interviews ولا تسحقها français. زعما par exemple تكون un ingénieur قاري 6 سنين ولا 5 سنين ولا دير un entretien ولا une interview، يكون عندك زعما bagage غاية في راسك، زعما تحصيلها، ما تعطيش français والله ما يقبلوك، والله العظيم. زعما شغل ما يديهاش même pas فيك bien. زعما شغل ولات français ولات معيار. وانايا زعما je conseille les jeunes تاعنا يتعلموها français، ماشي كاستسلام، زعما استسلمنا، mais اللي قالك تتعلمها، وهذه هي. C'est tout ça pour la vidéo تاع اليوم. كان معاكم سامغار toujours، ciao.